السلام عليكم شباب، اليوم راح اعلمكم شلون تلعبون بال battle pass الجزء الاول. اول شي تاخذ ال battle pass. انشب. اول شي قبل لا تلعب، اهم شي تستغل الجهاز. اول شي انت بهاي الحالة اهم شي ما تتوتر، ظل اضرب ظل اضرب، aim ك عليه وحط بيه سوبر. نعل والدي، اهو بالغثة حصرني. ظل اشحن منه سوبر على الخفيف، aim ك عليه وحط بيه سوبر. خطيه بقى بالصندوقة. شوفوا ذول المتيمين شلون راح اجلدهم. شرد القواد. Destructive Dino defeats delinquents. aim ك على البيض وحط سوبر. لو ظهرت اشرف. Too many humans. حاول تتحرش بالبيض ويا البيض ما تشاقوا، لازم نشرد. بالكت ابن طبعا هنا انا السير حصرني. هنا عندك خطة واحدة حتى تشرد. ايدك على الجهاز وافلت. يا رب، هلو ما ادري منين طلعت لي الجهاز واصلخها سوبر او كيلو تي، ما اعرف راح تلبت. اضرب اضرب، نعل والدي.